السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم طلاب الأعزاء بريب 1 في أول حلقاتنا من حلقات المنهج الجديد. النهاردة إن شاء الله هنبدأ بحاجة جديدة اسمها الجبرا. تمام؟ مش عايزك تشغل بالك بالمينينج بالمعنى نفسه. الالجبرا اللي هيكون فيها الاديشن والسبتراكشن والنمبرز والسيتس والايكويشن والانيكواليتي. وهيكون في كمان حاجه تانية في البريب في المنهج بتاعنا، حاجه اسمها الجيومتري، والجيومتري ديت هيكون فيها حاجات مش بس الاريا والبارامتر بتاعت السكوير والريكتانجلز والتراينجلز، لا هيكون في كمان حاجات تانية هنعرفها على مدار السنه. طيب في الالجبرا عندنا يونت 1. يونت 1 بتتكلم عن حاجه اسمها السيت اوف راشونال نمبر. النهارده ان شاء الله هناخد ليسون 1 في السيت اوف راشونال نمبر اللي هي المينينج اوف راشونال نمبر. طيب قبل ما نبدا نعرف يعني ايه السيت اوف راشونال نمبر، محتاج تفتكر كده معايا السيت اوف كاونتنج نمبر. ايوه سمعتوه كلكم بتقولوا لي السيت اوف كاونتنج نمبر سي اللي هي 1 2 3 4 and so on. بعد كده السيت اوف ناتشورال نمبر n اللي هي starting by 0 1 2 3 4 and so on. بعد كده عندنا السيت اوف انتجر نمبرز اللي هي الزي اللي هي فيها البوزيتيف ونيجاتيف وفيها الزيرو، فبنعمل 0 بوزيتيف ونيجاتيف 1 بوزيتيف ونيجاتيف 2 and so on. هتقول لي يا مستر ما كناش بنعملها كده في برايمري 6؟ ايوه كنت بتكتبها بالفورم ديت، بتحط الزيرو في الميدل وفي الرايت سايد بيكون البوزيتيف وفي الليفت سايد بيكون النيجاتيف. تمام؟ طيب بس هنا لو انا جيت سالتكم هو فين الفراكشن في السيت دي؟ يا ترى في السي ولا في الان ولا في الزي؟ هتقول لي الفراكشن مش موجود في ولا سيت من دول. تمام؟ طب يا ترى البرسنتج في اي سيت من دول؟ مفيش في ولا سيت من دول. طب يا ترى الديسيمال نمبر؟ مفيش في ولا سيت من دول. ايه ده؟ طب ده في سيت في نمبرز هنا مش موجوده في السيتس اللي قدامي دي. عشان كده اضطرينا نعمل سيت جديده اسمها الراشونال نمبر. السيت اوف راشونال نمبر. تعالى كده نعرف يعني ايه الراشونال نمبر. قال لي بس قبل ما نعرف الراشونال نمبر افتكرنا احنا احنا عرفنا ان الكاونتنج نمبر denoted by C، الناتشورال N، الانتجر Z. قال لي الراشونال نمبر السيت اوف راشونال نمبر قال لي denoted by Q. denoted by A by Q. تمام. قال لي السيت اوف راشونال نمبر is a number that can be expressed in the form A over B, where A and B are integers and B doesn't equals 0. ايه ده؟ يعني السيت اوف راشونال نمبر انا هنا مش هكتب نمبرز، يعني مش هعمل زي السي كاونتنج اقول لك كذا وكذا وكذا وكذا، ولا هقول الانتجر هقول كذا وكذا وكذا وكذا. لا السيت اوف راشونال نمبر انا بقول لك ان ده اي نمبر any number can be expressed in the form A over B. And A و B are integers and B doesn't equal 0. فبدل ما نكتب كل ده فبنعمل كده ال Q equals A over B, where A and B belong to Z and B doesn't equals 0. تمام. طيب مش فاهم. طيب تعالى كده اديني examples للراشونال نمبر. تعالى كده نشوف examples. بيقول لي هنا انا عندي 2 over 7. ايوه ده في الفورم بتاعتي بتاعت ال A over B. يعني هنا في نمبر في النيميريتور ونمبر في الدينامينيتور، والتو نمبرز دول بيكونوا موجودين فين؟ في الزي في الانتجر. فال2 belong للزي وال7 belong للزي، عشان كده اقول ان 2 over 7 ده راشونال نمبر. تمام. طب يا ترى 3 نيجاتيف 3 over 5 ده راشونال؟ يس ده راشونال. ليه؟ لان النيجاتيف 3 belong to Z، وهنا في الفورم بتاعتي A over B. طيب الفورم يا ترى ده راشونال نمبر؟ ايوه يا مستر. ايه ده ازاي يا مستر؟ ده 4 ده مش في الفورم 4 A over B. قال لي لو انا جيت عملت كده 4 over 1 يا ترى ده راشونال نمبر؟ ايوه صح. طب ما هي ال 4 over 1 يعني 4 divided 1 فهتبقى equals 4. يبقى اي انتجر نمبر هو الراشونال نمبر، بس الدينامينيتور بتاعته هيكون ايه؟ هتكون 1. يبقى any
integer number is a rational number. Its denominator is 1. Its denominator is ايه؟ is 1. تمام. يبقى ال 4 هنا rational. طب 0 over 3 rational؟ yes rational. عشان ده في الفورم a over b. تمام. وال 0 وال 3 belong to z. طيب ال 4 3 over 4 يا مستر ده ميكسد، ازاي ده يبقى rational number؟ قال لي ما هو ال 4 over 3 دوت الميكسد we can write it in proper fraction. ان انا بعمل دروب للدينامينيتور اللي هي ال 4 وال 4 هعملها ملتبلاي ال 4 تبقى equal 16 16 plus 3 تبقى equals 19 فبقت في الفورم هنا a over b يبقى ده كده كمان راشونال. تمام. طب يا ترى الديسيمال نمبر راشونال؟ اه طبعا. ليه يا مستر ازاي ده ديسيمال مش في الفورم a over b؟ لان الديسيمال نمبر ده 0.25 we can write it in form 25 over 100. تصدق صح؟ تمام. يبقى ده كمان راشونال. طب ال 15% احنا قلنا 15% في برايمري 6 قبل كده we can write it 15 over 100 فبقت هنا في الفورم بتاعت ال a over b يبقى ده كمان rational number. يبقى الراشونال نمبر هي اي نمبر نقدر نعمله في الفورم بتاعت ال a over b بس خلي بالي الكونديشن عندي بتقول لي ان ال b doesn't equal 0 ان ال b ما تنفعش تكون 0 ان الدينامينيتور ما ينفعش يكون ايه يا شباب؟ 0. تمام. طيب انا عندي relation between السيتس اللي هي ال c وال n وال z والراشونال. انا عارف ان ال n اللي هي 1 0 1 2 3 4 and so on ان ال n subset من ال z صح؟ لان ال z فيها بوزيتيف وفيها نيجاتيف وفيها 0 فبقت ال n subset من ال z. تمام. كمان ال n وال z هيكونوا subset منين؟ من ال q لان ال q بقت كل النمبرز بتاعتي. عشان كده بقول ايه؟ بقول هنا ان ال n subset from z وال z subset from q وممكن احط هنا كمان ان ال q ان ال c اللي هي الكاونتنج نمبر هتكون subset منين يا شباب؟ من ال n. تمام؟ هعمل بس erase ديت وهكتب لكم هنا يا شباب ان في c. اوكي؟ تمام. اللي هي الكاونتنج نمبر. طيب هسألكم سؤال بقى كده يا شباب محتاجكم تجاوبوا عليا فيه. احنا دلوقتي قلنا ان any integer is a rational. طب يا ترى any rational is an integer؟ يا ترى any rational number هيكون integer؟ طيب قبل ما نجاوب على السؤال ده عاوزك كده تفكر معايا. هي ال 15 over ال 5 مش ده rational؟ تمام rational. هي ال 15 over 5 مش نقدر نعملها simplify فهتبقى equal 3؟ تمام. طب هي ال 15 over 5 الراشونال نمبر ده بقت ايه دلوقتي؟ بقت integer صح؟ يبقى الراشونال نمبر is an integer. طب يا ترى كله بقى كده؟ قبل ما نجاوب برضو تاني وتقول لي yes or no هقول لك ال 15 نفس النمريتور بس بدل ما هقول 5 هقول لك 4 ده راشونال. تمام. لما ال 15 over ال 4 تقدر تعمل لها simplify؟ لا يعني ما اقدرش اعمل divide فهتفضل هنا الانسر بتاعتي تبقى ايكوال ايه؟ 15 over ال 4. عشان كده ان مش كل الراشونال نمبر هتكون ايه؟ هتكون integer number. يبقى هنا no because the rational number express an integer only when its numerator is divisible by its denominator. لما الاقي بس ان النمريتور divisible by its denominator يبقى هنا الراشونال we can express by an integer number. اوكي؟ تمام. بيقول لي هنا put belong or not belong. بيقول لي هنا نمبر 1 ال 5 مع ال q. ال 5 هنا belong لل q. تمام. نمبر 2 ال 0.3 ايوه ال 0.3 الديسيمال belong لل q. تمام. next one 37% also 37% belong لل q. تمام. يبقى اي نمبر هقدر اعمله في الفورم a over b هيكون ايه؟ belong لل q. 5 over 8 yes belong لل q. تمام. تعالى تاني 2 1 over 3 احنا اتفقنا الميكسد نمبر كمان قلنا belong لل q. ايه ده؟ لغايه دلوقتي كلهم belong يا مستر عادي المشكله.
طيب 5 minus 5 over 8. خلي بالك لو انت عملت 5 minus 5 it will be 0 over 8. وعادي لو ال A اللي هو النمريتور equal 0 يبقى هنا belong للكيو. تمام. طيب انما لو انا جيت قلت لك 5 over 8 minus 8 خلي بالي بقى هنا هتبقى ال 5 في النمريتور و8 minus 8 هتبقى هنا 0 في الدينامينيتور. واحنا اتفقنا ان الكونديشن بتاعي ان ال B doesn't equal 0. ما ينفعش يكون ال B equal 0 يبقى هنا doesn't belong للكيو. اوكي؟ تمام. طيب تعالى كده نشوف example تاني بيقول لي هنا complete. Number 1 the number x plus 3 over x minus 5 is a rational number if what؟ النمبر ده انا عاوز يكون rational. لما اقول لك is a rational او يقول لي belong للكيو يبقى هي doesn't equal. يبقى الاكس هنا doesn't equal. تمام؟ تاني لما يقول لك ان النمبر ده rational ويكون او يقولها لي belong للكيو يبقى معناها ان الاكس doesn't equal. تمام. طب امتى يكون النمبر بتاعي rational؟ قال لي لما يكون البي doesn't equal 0. ماشي. فين البي؟ اللي هي الدينامينيتور. يعني الاكس minus ال5 doesn't equal 0 فبقت كأنها الايكويشن النيجاتيف in another side positive فبقت الاكس doesn't equals 5 يبقى هنا doesn't equal 5. قال لي بقى الخلاصة والأسهل بالنسبة لك عشان تعرف تحل بسرعة. قال لي لما تكون equal للكيو أو rational هتعمل doesn't equal. ماشي. طب doesn't belong للكيو أو is not rational يبقى الاكس equal. ماشي. أدي أول حاجة. الحاجة التانية كيو وراشونال يبقى log to denominator. هنبص على الدينامينيتور بتاعنا. قال لي لو في نيجاتيف تبقى بوزيتيف نيجاتيف. بس كده؟ طب تعالى نشوف اكزامبل تاني اهو. The number x minus 2 over x plus 4 belong للكيو. ليه belong؟ يبقى x doesn't equal. ادي أول حاجة. كيو يبقى هنشوف الدينامينيتور. ده بوزيتيف تبقى نيجاتيف 4. دي سهلة يا مستر. تمام. تعالى نشوف تاني. The number x plus 4 over absolute value x minus 5 doesn't belong للكيو. doesn't belong يبقى الاكس equal. ادي أول حاجة. طب ده minus 5 طب يعني نيجاتيف بوزيتيف 5. قال لي لا. ده ما انت قلت لي كده فوق هنا يا مستر اهو نيجاتيف بقت بوزيتيف. قال لي ده هنا اكس انما هنا ده absolute value. قال لي لما تلاقي absolute value تحط بوزيتيف والنيجاتيف 5. تمام. ماشي. يبقى الابسوليوت فاليو احط ايه؟ بوزيتيف اور نيجاتيف. اوكي. طيب نشوف اكزامبل تاني. The number x plus 3 over 3x is a rational. يبقى الاكس doesn't equal. ماشي. طب هنشوف الدينامينيتور. ده الدينامينيتور بتاعي ما فيهوش بوزيتيف ولا نيجاتيف تبقى 0 يا مستر على طول. ده طب وال3؟ قال لي ما 3 دي كده مالتبلاي. تمام. ماشي. طب تعالى نشوف تاني. The number 2x plus 1 over 2x minus 5 doesn't belong للكيو. يبقى الاكس هنا equal. شفت العكس على طول. belong تبقى doesn't equal. doesn't belong تبقى equal. ماشي. هنا كيو يبقى هنشوف الدينامينيتور. ده نيجاتيف 5 تبقى بوزيتيف 5. قال لي لا خلي بالك هنا دي نيجاتيف 5 عملتها 5 بس وسكيب عشان الاكس هنا الكوفيشنت يعني beside الاكس مفيش نمبر. هنا في 1 انما هنا في beside الاكس في 2 فتعملها over 2. لا انا عاوز افهمها دي بقى بالستبس بتاعت الايكويشن. تعالى نفهمها بالستبس بتاعت الايكويشن. ادي يا مستر ال 2x minus ال 5 equals 0. تمام؟ يبقى النيجاتيف in another side positive. يبقى ال 2x equals 5. ده times يبقى اعمل divided 2 و divided 2 يبقى الاكس equal 5 over 2. هو ده اللي انا قلت عليه. اوكي؟ تمام. طيب تعالى نشوف اكزامبل تاني. The number x plus 3 over 3x plus 1 belong للكيو. يعني الاكس doesn't equal. ماشي. هنا بوزيتيف 1 تعمل نيجاتيف 1. ده في هنا 3 beside الاكس يعني تعمل over 3. اوكي؟ كده الموضوع سهل؟ تمام. طب عاوزك تركز بقى معايا في الكومبليت الثانيه دي. بص بيقول ايه؟
the number x plus 3 over x minus 5 equals 0 if what؟ كله على طول قال لي الاكس هتبقى، طب يا مستر هي doesn't equal ولا equal؟ بس هو هنا مش قايل لي ده راشونال ولا نوت راشونال، وهنشوف الدينامينيتور ده هنا فيه نيجاتيف 5 تبقى بوزيتيف 5. اقول لك لا اسف، انا المره دي عاوز النمبر يبقى ايكوال 0، فهنشوف النمريتور. يبقى المره دي انا عاوز النمبر بتاعي يكون ايه؟ ايكوال 0. امتى يكون الراشونال نمبر ايكوال 0؟ لما يكون النمريتور بالزيرو. فهنا بوزيتيف 3 تبقى الاكس ايكوال نيجاتيف 3، وعلى طول ايكوال، مش هتبقى نوت ايكوال. اوكي تمام. تعالى نشوف تاني. the number x minus 2 over x plus 4 equals 0. قال لي equal 0 يبقى look to numerator، ده negative 2 تبقى x equal positive 2. تمام. طب the number absolute value x minus 4 over x minus 5 equals 0. ده absolute value يبقى هنا x equal positive or negative، ده 4. تمام. تعال نشوف تاني. the number 2x over x minus 5 equals 0. ده هنا equal 0 يبقى هنا يا مستر x equal، وهنشوف النمريتور بتاعي مفيش بوزيتيف ولا نيجاتيف تبقى هنا 0. تمام. تعالى تاني يا مستر. the number 2x plus 1 over x minus 5 equals 0. 0 يبقى هنشوف النمريتور يبقى هنا بوزيتيف 1 يبقى هعمل x equal نيجاتيف 1، بس هنا في beside الاكس 2 يبقى هعمل over 2. تمام. طب the number 5x minus 3 over 3x plus 1 equals 0. ده 0 يبقى هنشوف النمريتور يبقى هنا x equal ده نيجاتيف 3 تبقى بوزيتيف 3 over ال 5. اوكي؟ تمام، حلو قوي. عندي definition جديد محتاج تبقى عارفه اسمه recurring decimal. ايه؟ recurring decimal. احنا عارفين ان الديسيمال اللي هي الدوت دي. تمام، الديسيمال نمبر. طيب الديسيمال نمبر في منها finite وفي infinite. finite زي ده كده 0.2 وinfinite 0.1235462 and so on. ده الانفينيت. قال لي الانفينيت في منه 2 kind زي ده كده، وفي منه الكايند ده اللي هي ال 1 over 3. لما اجي اعملها على الكالكليتور هيطلع لي 0.3333 infinite 3. فبقول على ده recurring decimal. اسمه ايه؟ recurring decimal. لما اجي اعمل له rewriting فبكتب بدل ده كده هروح اعمل كده 0.3. مين اللي معمول له repeat؟ ال 3. يبقى هعمل دوت above 3 يبقى هنا 0.3 recurring. مش هقول بقى 3 دوت، اقول 0.3 recurring. يعني ايه 0.3 recurring او the recurring decimal 0.3؟ يعني ايه؟ يعني ان انا بعمل repeated لل 3. بعمل repeated لمين؟ لل 3. طب هو ده ايه لازمته؟ تعالى بقى نشوف ايه لازمته حالا. بيقول لي put in form a over b. انا عاوز احط النمبرز دي في الفورم a over b. يا ترى ال 7 اقدر اعملها في الفورم a over b؟ يس، اعملها 7 over 1. تمام. any integer is a rational its denominator is 1. تمام. طيب 3.2 نقدر نعملها في الفورم a over b؟ يس، بالكالكليتور اهي. ادي الكالكليتور بتاعتي، بالكالكليتور اهي. ادي يا مستر الكالكليتور بتاعتي. هاجي اعمل كده 3.2 equals طلعت ب 16 over 5. يبقى هنا 16 over ال 5. طب تعالى نشوف اكزامبل تاني. ادي يا مستر 45%. يبقى بالكالكليتور بتاعتي هاجي اعمل كده يا مستر 45 over او divided ال 100 equals طلعت يا مستر 9 over 20. يبقى هكتب كده 9 over 20. طيب next one. انا عندي 2 1 over 3. في حد سمعته بيقول لي نعمل 3 ونعمل 3 multiply to 6 plus 1 يبقى هنا 7. good. طب في واحد تاني ناسي الستبس دي، فيمسك الكالكوليتر بتاعته كده يعمل shift fraction وهيعمل كليك على 2 كليك على 1 كليك على 3 وهيعمل equal هيطلع له 7 over 3. طيب تعالى نشوف اكزامبل كمان. بيقول لي هنا مستر 0.5. في حد قال لي half. good.
في حد تاني قال لي يا مستر نعملها بالكالكليتر. ادي 0.5 تبقى equals الهاف. في حد قال لي يا مستر تبقى 5 over 10. يس جود، بس لازم تعملها في السمبلست فورم. خلي بالك اي نمبر fractions او rational number بقى خلاص مش هنقول fractions، لازم تعملها في السمبلست فورم. طيب انا هنا يا مستر بيقول لي 0.5 recurring. خلي بالك بقى هنعمل ايه. هاجي هنا يا مستر بالكالكوليتر هعمل 0.55555، هعمل ريبيتنج لل5 لغايه لما يظهر لي الارو، واعمل كليك على ايكوال تلاقي لي 5 over 9. يبقى هنا تلاقي لي 5 over 9. عرفت بقى بقول لك ليه لازم تعرف يعني ايه ريكورنج؟ طب تعالى كده نشوف اكزامبل تاني. هنا 0.13 بالكالكوليتر بتاعتي هعمل 0.13 هيطلع معايا يا مستر 13 over 100. يبقى ادي يا مستر 13 over 100. طيب تعالى يا مستر كده نعمل 0.13 بس ريكورنج. بص خلي بالك في الريكورنج بتاعت ال 13 عامل دوت على ال 1 above 1 ودوت above 3، يعني عاوز يعمل ريكورنج ريبيتد لل 3 وال 1. فانا هاجي كده بالكالكوليتر بتاعتي 0. مش هعمل 1 1 1 1 وبعد كده اعمل 3، لا 13 13 13 13 13 13 13 13 13 لغايه لما يظهر لي الارو، واعمل كليك على ايكوال هيطلع لي يا مستر 13 over 99. اوكي؟ بكده احنا خلصنا المينينج اوف راشونال نمبر، وعرفنا يعني ايه كلمه راشونال نمبر، وعرفنا اهم الحاجات الموجوده في الليسون بتاع ليسون 1. ان شاء الله هتلاقي فيه شيت موجود في اول كومنت تقدر تحمله، هيكون موجود في الشيت ده السامري بتاعت السيشن كلها اللي خدناها النهارده، وكمان هيكون في هوم ورك تقدر تحله. اتمنى لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس. اشوفكم في حلقه جديده. Goodbye and good luck.